والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم أن نلقاه. أحييكم أيها الإخوة جميعا في هذه الأمسية الطيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويسعدنا لقاؤكم في هذا الملتقى الشهري في المكتب الإقليمي برابطة الأدب الإسلامي مع ضيف عزيز ستكون تجربته طريفة، لأنها تجربة صادرة من غير معدن كان يتوقع أو تتوقعون أن تصدر عنه. وأعتذر لمحاضرنا عن قلة الحضور، لأن اليوم هو يوم افتتاح معرض الرياض الدولي كما تعرفون، فيبدو أن ذلك قد حجب كثيرين عن الحضور إلينا. أقول إن محاضرة اليوم محاضرة عن تجربة شعرية تصدر عن واحد غير متخصص في الأدب، تصدر عن مهندس، وهي على الرغم من أنها تجربة طريفة لكنها ليست نادرة. فنحن نعرف أن كثيرين من أدباء العرب ومن الغربيين، من الأدباء المشهورين المرموقين، لم يكونوا خريجي كلية الآداب. نعرف عندنا في سوريا الدكتور عبد السلام العجيلي طبيب، الدكتور يوسف إدريس، علي محمود طه كان مهندسا. نعرف في الغرب سومر سنون كان طبيبا، آرثر كونان دويل مخترع شخصية شارلوك هولمز كان طبيبا. وعندنا في الرابطة بعض الشعراء من المهندسين وهم شعراء مجيدون، أخونا الدكتور عمر خلوق وأخونا مهندس مؤيد حجازي، وهما مهندسان وهما مجيدان في الشعر. فلا تستغربوا أن يصدر الشعر عن غير من هم متخصصون. صالح الجتاوي نعم كثير. فأقول لا تستغربوا أن يصدر الأدب أو الفن أو الشعر عموما عمن ليسوا متخصصين في هذا المجال، لأن هذه موهبة، هذه هواية يهبها الله لمن يشاء. فتجربتنا هذه تجربة طريفة، لأن محاضرنا الكريم الأستاذ الدكتور ظافر بن علي القرني هو مهندس، وهو أستاذ للهندسة في جامعة الملك سعود، وهو مع ذلك شاعر وله عدد من الدواوين الشعرية. الدكتور تخرج في كلية الهندسة في جامعة الرياض، جامعة الملك سعود حاليا، واختير معيدا فيها، ثم ابتعث إلى جامعة ولاية أوهايو الحكومية في الولايات المتحدة الأمريكية، فحصل على الماجستير من قسم الهندسة المدنية، ثم التحق بقسم علم الجيوديسيا والمساحة الشهيد في الجامعة نفسها، وعمل في الجامعة وترقى في المناصب إلى أن وصل إلى درجة أستاذ، وهو أول من حصل على هذه الدرجة العلمية في تخصص هندسة المساحة في المملكة العربية السعودية. له مؤلفات بحثية كثيرة، بعضها علمي وبعضها أدبي. له نظم المعلومات الجغرافية، المساحة التصويرية الجوية التحليلية والرقمية، المساحة الجيوديسية، المساحة الأرضية، نظام تحديد المواقع العالمي، الاستشعار عن بعد، النظم المتكاملة لاستنباط معلومات الصورة، علم الأسماء، الإعجاز العلمي
الإلهي، التعريب والترجمة، الثقافة والأدب، وتولى مناصب كثيرة أريد أن أستأذنه في أن نتجاوزها، لأننا نحب أن نستمع إليه أكثر مما نحب أن نستمع عنه. تولى مناصب متعددة، له أبحاث تخصصية تقارب 30 بحثا منشورا، وله دواوين شعرية: الوطن الذي لا يقاس، الوطن البعد الذي لا يقاس من منشورات نادي الباحث الأدبي، الإنسان ذلك الشيء، ثمار الإنهاك، خمول في زمن الازدهار، صنوان وغير صنوان، قصيدتان طويلتان في مطاردة آفة التدخين والمدخنين، ديوان شعر آلي في موقع بوابة الشعراء. ما شاء الله. فهذه كما ترون يعني مجموعة من الدواوين ليست موجودة للشعراء المتخصصين أنفسهم. أن تحضر رابطة في بعض إن شاء الله. له مؤلفات أخرى: تجربتي مع التدخين، الجزيرة العربية قبل عبد العزيز وبعده، أوجه الشبه والاختلاف، وآفاق التكامل التقني والمنهجي بين المساحة التصويرية والاستشعار عن بعد، أسماء الأشياء والعلم والتقنية. وله كتب مخطوطة نسأل الله أن تنجز قريبا، وله إنجازات علمية غير مسبوقة: تحريك الثوابت الهندسية في أذهان الطلاب، تبيين وجه الإعجاز العلمي في قول الله تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها، تبيين وجه الإعجاز العلمي في قول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: بعثت بجوامع الكلم، الكشف عن واحدة من أعظم مساهمات الحضارة الإسلامية في الحضارة الإنسانية، كسر الحواجز الصلبة بين ما يسمى التخصص العلمي والتخصص الأدبي، وهذا هو صلب ما نحن فيه: كسر الحواجز الصلبة بين ما يسمى التخصص العلمي والتخصص الأدبي، بيان مصدر العلم وسبل تطويره. ترجم له في عدد من المراجع، واستشهد بشيء من أعماله في عدد آخر، ونشرت بعض الدراسات عن علمه وفكره، وحاز منذ المراحل الأولى في الدراسة على جوائز تشجيعية مختلفة، فقد كثيرا من دروعها وعتادها. هذه النبذة مختصرة أوجزت فيها ما أمكن الإيجاز، وقد غمضت في الإيجاز الدكتور ظافر حقه، لكن يعني حرصا على أن نستمع منه وأن نستفيد من تجربته. والآن أدعوه إلى الكلام عن تجربته الشعرية، وسيكون هنالك بعض النماذج الشعري التي سنستمع إليه، فليتفضل مشكورا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسعد الله مساءكم بكل خير، وأشكر لكم حضوركم، والحضور ليس بقليل أيها الأستاذ الدكتور الفاضل الفصال، وأشكر لك هذه المقدمة، فهي بالواقع محاضرة بذاتها، والذي ذكرته فيها كثير من ربما من التجاوزات اللفظية وشيء، لأن عمل الإنسان مهما عمل فهو يبقى قليل، ومهما عرف في هذه الدنيا يبقى قليل جدا من هذا، وكل ما علم شيء علم أنه جاهل به. ما شاء الله. فأشكرك على ما قدمت وما ذكرت، بارك الله فيك، وأشكر الفضلاء جميعا على رأسهم الدكتور الفاضل القدوس أنصاري على ما ترشمه، وبارك الله فيكم جميعا. القدوس أبو صالح دائما يخلطون بينه وبين أنصاري.
الأمسية المباركة لا يسع الحقيقة من الزمن، ولكني أحاول أن أختصر. فأبدأ بالمكان، مكان النشأة في الجنوب الغربي من المملكة العربية السعودية، بالمنطقة الواقعة في ما يقال المنتصف بين أبها والطائف، في القرى التي تنتظم على جبال السروات. هذا هو الانطلاق. ثم منه إلى ما بعده إلى أن خرج الإنسان ووصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ثم عاد أدراجه إلى هذا البلد الذي انطلق منه. الزمان قبل 50 سنة من الآن، من منتصف أو من أوائل الستينيات الميلادية، أواخر السبعينيات الهجرية، وهي دليل على ما بعدها. أريد أن أقول هذا، أن أقول أنني نشأت في بيئة ليس فيها من الشعر البسيط شيء، إلا ما يتمثل به بعض كبار السن من البيت والبيتين في مزارعهم وفي طرقاتهم. أما أن يكون له وجود في اللقاءات، أو يكون له وجود في المسامرات، أو يكون له وجود ليس هناك مدارس. المدارس لم تأتي. كنت من أول الطلاب الذين التحقوا، أو أول دفعة التحقنا بالمدرسة في قريتنا، فلم يكن في القرية مدرسة أبدا، ولم يكن بها الذين يقرؤون القرآن من بعض كبار السن، وهو فقط يقرأ القرآن. إذا أعطيته كتابا آخر غير القرآن لا يستطيع أن يقرأ أبدا، وأي خط آخر فهو لا يقرأ غير القرآن. فالشعر غير موجود، الشعر المصري غير موجود، لا في الكتب، ليس هناك كتب أصلا، وليس هناك من ينظم هذا الشعر، وليس هناك من يستمع هذا الشعر. الذي موجود هو الشعر الأحازيج التي تقال في العرضات والمسامرات، وهي دلالة على شكل الناس يفهمونها بشكل كبير جدا. ثم تأتي إلى المدرسة، فيأتي إلى المدرسة الكبير والصغير، الذي دون 20 والذي دون 5 سنوات في هذه المدرسة. ثم تبدأ تتعرض لأصناف من هذا الشعر الذي لم يسمع عنه من قبل. نعلم أن هناك شعر بسيط مما سمعنا، وبعض الأمثلة وبعض القصائد، وبعض ما نسمعه من الكبار في بعض الأمثلة البسيطة من البيت والبيتين والثلاث، لكن ما كنا الحقيقة كان غريب هذا الشعر علينا. ففي المدرسة ثم يأتي أيضا التدريس، فيكون فيه شيء من القصور في تفهيمنا مع هذا الشعر. أذكر مثلا على سبيل المثال في السادسة أو الخامسة الابتدائية شيء المناقضات أو المعارضات بين المرتبط والجليل والأخطل، يأتي النص مخالفا عن هذا النص في البحر وفي القافية. فأسأل الأستاذ أقول لماذا لا يرد عليه في نفس البحر والقافية وأنا صغير؟ يقول كانوا في الماضي يعملون هكذا في المناقضات هذه، وهو يمكن يكون صحيح ويمكن يكون غير صحيح. ربما أنه الذي اختار النص اختار الشاعر هذا النص واختار نصا آخر يقابله به، ولا الشاعر عادة يتحزى ويقابل في البحر ويقابل في القافية منه وغيره. ثم يأتي بالبيت فيشرح البيت خطأ، ربما يشرح البيت أيضا خطأ بيت الشعر، ما لجرح بميت إلام، فيقول الباء زائدة، يعني الجرح الميت ليس له إلام، والمعنى أنه ليس الجرح الذي في الإنسان الميت أي ألم الإنسان نفسه، هذا هو المعنى، أن الجرح في الإنسان الميت لا يؤلم. الباء هنا ليست زائدة، فتجد أننا لسنا الحقيقة قريبين من اللغة، وليس قريبين من الفهم، وليس قريبين من المعنى الشعر. والإنسان ليس أمامه إلا أن ينخرط في شعر الأهازيج مع هؤلاء، وهو شعر محبب ومقبل عليه وفي تحدي، وتحفظ القصيدة 20 و30 بيت من أول ما تقال، وتجد الذين يحفظون هذا السمر يحفظون الأبيات هذه على دوام مباشرة وينقلونها لمن بعد في هذا. ثم لما انطلقنا إلى المدرسة المتوسطة في قرية أخرى، وهي كالهجرة تذهب إلى قرية أخرى، فكان هناك بعض الاهتمام بالجانب الفصيح من الشعر، وهو عليه المعلم مدير المدرسة، هو معلم ومدير ومربي في نفس الوقت، استطاع أن يخبرنا أن الأولى أن نأتي إلى الشعر الفصيح، وأن لا ننخرط إلى الشعر الأحازيج وشعر الشعر وشعر الأطبي. فكان له أثر كبير جدا عليه، حتى له أثر في التعليمات في هذه الكتب التي ترونها، بسبب بسيط جدا قيل يؤتي في الصغر بطريقة غير مباشرة تأثر بها. ثم
حرص شديد الحرص على أن يأخذنا إلى رحلات إلى مكة وإلى الطائف وإلى بيشة وإلى أنها، فكنا نتعرض إلى بعض الأدباء والمثقفين ونسمع. هذه بالمرحلة المتوسطة. ثم أتت المرحلة الثانوية، فكانت المشاركة بقصائد ترحيبية لمن يأتي إلى المدرسة من الزوار، خصوصا من المنطقة التعليمية في بيشة. وكان هذا التنشيط. ثم أتينا إلى الثانوي لنذهب، هل نذهب إلى العلمي أم إلى الأدبي؟ فما أدري لماذا أخترت العلم. يعني كنا نرى ونسمع أنه له منزلة أعلى من الجامعة. فذهبت إلى العلم وأتيت إلى جامعة الملك سعود بعد ذلك. وفي الكلية هجرت الشعر تماما في الكلية إلى أن أتيت إلى السنة الأخيرة، ثم كتبت قصيدة وأرسلتها إلى رسالة الجامعة في الملس، نحن في عليشة، ورسالة الجامعة أي تصل في كلية الآداب في الملس. ثم ذهبنا بشكل أمر ما إلى الملس، فقلت أنا وزميلي الدكتور الحالي الدكتور عبد العزيز العثمان عميد دكتور التسجيل في جامعة مسعود، كنا نذهب إلى رسالة الجامعة نرى ماذا حصل على هذه القصيدة. فذهبت إلى الدكتور الساعد وغاب الحالي، كان رئيس تحرير الرسالة ذلك الوقت، وقلت في قصيدة هنا من عنوان القرن المسلم، ماذا حصل عليها؟ قال هذه هي أمامي ومكتوب عليها القصيدة غير مستقيمة الوزن بالقلم الأحمر بالقلم الأحمر. وكنت مندفعا قليلا وقلت أما أن تكون غير مستقيمة الوزن هذا غير صحيح. قد تكون ركيكة نعم، قد تكون غير مقبولة للنشر نعم، قد تكون لا تصلح أنها القصيدة صحيحة، لكنها غير مستقيمة الوزن هذا غير صحيح. فقال تذهب إلى وأنا معي الدكتور عبد العزيز، قال تذهب وطالب نحن طلاب، قال تذهب إلى الذي كتب عليها وأعطانا اسمه وكان هو المسؤول عن التحرير. فذهبت إليه وقال والله فيها ما قلت على كل حال ليست مقصودة. أنا أتحدى بأن تعرف الطالب منتدى. قال فقرأ فأخذ القلم وضرب خطا على القلم الأحمر وقال المشهر. أذكر منا القصيدة مطلعها قول الطالب المسكين تسمع صوته وكأنه الشحرور في الأحراج همس المخوف، فليس ثمة صاحب إلا سويداء وليل دافئ يترجى بالصبح المبين لعله ينجو ويسلم قسوة الإدلاك، والطالب المسكين يكتب يومه ليضيف إنتاجا إلى الإنتاج إلى آخره إلى ما قلت عن الدكتور والشيخ في مقصورة النهاية. فنشرت وهي موجودة الآن مع العلم من دراسة الأحوال، ونشرت في آخر رسالة الجامعة. قد يكون بها كسر عن لا أدري أن أعرفه العلم شيء، لكن بنطقي أنا هي مستقيم. يكون بها الممنوع الصرف يهمني هذا، يهمني أنني أنا أريد أن أنشر القصيدة، فأريد أن أصل أيها الفضلاء إلى أن لدينا شيء من العنت وشيء من الوقوف أمام أي شيء، ليس فقط لي أنا شخصيا، لا أنا أتكلم عن الأمة كلها بعامة. الأمة فيها شيء من الصعوبة لتنمي المواهب والقدرات إلى تعليم والضوابط. ثم أتينا إلى آخر سنة في الهندسة، فكان هناك مسابقة على مستوى الجامعة في الجانب الثقافي، وقالوا أن هناك في الشعر وفي القصة وفي الرواية وفي غير ذلك يعني يقدم أشياء. فكتبت قصيدة يمكن 40 بيت أو 50 ما أدري، وذهبت بها إلى الكلية الآداب في الملز، وهو سفر يعتبر هجرة. هذا من ليش إلى الآداب هذا كفاح، وهو كفاح الآن لكن ولما أتيت بهذه القصيدة إليهم قالوا يا أخي الكريم باقي شهر، نحن 15 محرم الموضوع 15 صفر ما هو محرم أو شيء، والله ما أبدا ما عاد من يمسك هذه القصيدة ليس لدي وقت، قالوا خذها ونقطعها أبدا انتهينا. فلما كنت أذهب إلى السكن التربية والدوام في وكل ليلة أكتشف فيها خطأ، فتمنيت أنني لو وصلت قصيدة ونقطعها، ومع ذلك فازت. مع هذا فازت لأنه يقول الله أعلم أنه يعني نظر إلى معناها أيضا وإلى، فحصلت على جائزة وهي يمكن أول جائزة في الشعر أحصل عليها في سنة التخرج. المقصود من هذا الكلام
أن الشعر استطعت أن أدافعه قليلا لأستطيع أن أكمل الجانب الهندسي الذي فيه شيء من الصعوبة عليه البشر، خصوصا من اللغة الإنجليزية. ثم لما ذهبت إلى الولايات المتحدة الأمريكية نسيت الشعر، وهم لا ينسوا الشعر الهاجم موجود، ويعرف الشعراء ممكن يعرفون هذا، أنه يأتي إليك ويهاجمك، وأحيانا الأسد كان هاجمك في وقت الصلاة الأسد. لكن استطعت أني أدافعه قليلا إلى أن انتهيت من الماجستير، ثم أتيت للدكتوراه. وفي آخر الدكتوراه قلت لماذا لا أحضر، بعد ما انتهيت منها قلت لماذا لا أحضر بعض الجلسات؟ تعرف أمريكا بلد مفتوح، يعني تستطيع أن تتعلم من أشياء كثيرة. فقلت أذهب إلى أهل الأدب وأدخل معهم في فصولهم وأشوف يعني وش يحصل. قلت ما عليك إلا أن تستأذن من الدكتورة، والدكتوراه تستأذن تقول إذا الأحمر ما يسألون فوق. فأتيت وكنت يعني ناسيا شيء ما وهو اختلاف السن. كنت أحسب أنني من هؤلاء الطلبة وشيء، لكن أردت أعرف طالب الدكتوراه كبير شوي بالسن، والحضور هم بكالوريوس، فواضح فارق السن لغيري. فكانت هذه الدكتورة تحرص على أن تأتي بي من آخر الفصل وتقدمني قليلا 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 إلى أن تضعني بالوسط الصف الأول. ثم يصبح الفصل نقاشا، تريد أيضا أن تعلم الذي يقصد عندنا. فأصبح يعني في شيء من الإحباط عليهم يصبح كثير من الوقت من النقاش. لكن قلت هذه السالفة أو هذا الكلام لأنه عندما كتبت بعض الأبيات وأطلعتها عليها شجعتني كثيرا. قالت ما شاء الله ما شاء الله، ما قالت عجيب، هذا شعر وهو ركيك. أنا أعلمه ركيك، وقارن بينه وبين القصيدة التي قيل أن مقصود الإنسان. فشجعتني وأخذت هذه الورقة ووضعتها وضعها في مكتبها، وقالت هذه قصيدة عظيمة، هي ليست عظيمة ولا نفسي، لكنه تشجيع منها وإعجاب بما كتبته. وهم يشجعون هذه المواهب وينمون هذا الشيء، وهو بلد يعني فيه الابتداع في هذا الجانب، وفيه تستطيع أن تعرف مركزك بينه وبين بطل. لما عدت من البعثة أيضا انقطعت عن الشعر ما يقارب 10 سنوات، إلا ما أكتبه وأعتبر به أو أنشره نشرا بسيطا في بعض الصحف. ليس مني حقيقة زعم بأنني أتحكم في وقتي والذي يقدر أن يتحكم أبدا، ولكن أحيانا تأخذنا المشاعر الأخرى وتريد أن تصل إلى هدف ما. ثم من 1419 1420 بدأت أنشر بعض الدواوين وبعض الكتيبات البسيطة جدا صغيرة، وعناوين أضخمة لكنها أحيانا صغيرة. فنشرت كتيبين أو 3. ثم عام 1422 نشرت ديوان الوطن البعد الذي لا يقاس، والعنوان فيه شيء من الجانب الهندسي، لأني أنا تخصصي بالهندسة المساحية، نقيس الأبعاد والمسافات، فالوطن بعد لا يقاس. يعني أتى هذا العنوان ويعني وضعته بهذا الديوان، ونشر على تحفظ الدكتور في الباحة، ثم ديوان الإنسان لا يملك الشيء، ثم ديوان دماء الإنحاء، ثم ديوان فنون في زمن الازدهار، ثم بعض الدواوين الصغيرة جدا الذي مكتيب أو كتيبين صغيرين. ثم بعد ذلك كتبت، أو قبلها أو في غضون ذلك كتبت ما قرأ عليكم تجربته مع التدخين، وأنا لا مدخن بذلك، لا القرني تناولته يعني شيء من هذا. لكن قلدت بعض كبار السن بالخطأ، لأنني يعني كان يأتي إلينا من يطلب أوراق الكراس الشفاف هذاك ويضع فيه مادة إلى أمامنا أو شيء، فقلت بما أنه يأخذ الكراس عندي ويحط فيها المادة دي، ليه أنا ما أخذ أوراق أبو 20 هذا الدفتر نفسه وهذا وأحط فيها من لحاء الشجر وأوراق الشجر نحن هذه الحجرين وأحط، وسويت الإصدارة يعني من عندي يعني اختراع شاب. فكانت الحمد لله أنها حصلت، حيث أنها أعطتني درس، يعني درسا عظيما جدا في أن لا أقبل على أي شيء من هذا، لأني كنت أنا أختنق شرطها كانت القاضي كانت ذات القاضي. فلما طلب مني أن أكتب شيئا عن التدخين لمكافحة له، وجدت أن عندي قصة كثيرة جدا، قصة عظيمة، قصة بالقرية، قصة خارج القرية، قصة في الطائف، قصة في الرياض، قصة في مكة، قصة في أمريكا نفسها. أمريكا لا يعرفون الشيشة، ولكن بعض الأخوة السعوديين
السعوديين الذين يأتون إلينا يأتي بالشيشة معهم ويرتبها هنا مشكلة شباب هذه يعني. فكتبت هذا الكتاب والعنوان سأغيره لأنه في شيء من الإحراج والشك جذاب يعني الناس يقرؤون الكتاب ويشترون الكتاب هو من الكتب التي تمشي عندي، لكنه ليس هو تجربة شخصية وأنا لم أجرب هذا الحمد لله. هناك بعض الوقفات في نشر الشعر، يعني تجربتي أن تنشر على بطريقتك الخاصة هذه ما هي مشجعة جدا، لأنك يعني تحتار في كيف تصرف هذا الكتاب، كيف تتخلص من هذا الديوان. فلو صبر الشاعر وحاول أن يبحث عن أي جهة تتبنى ديوانه وتنشر الديوان عنه لكان حتى لو لم يجد فيه شيء من المال أو يكون أقدر وأفضل. أيضا الاستعجال في النشر والتجربة ليس بالضرورة، لأن سبحان الله العظيم من خلال تجربتي أتمنى أني كنت أعدت النظر في بعض الأمور، وفي أيضا بعض القصائد يطلب أحيانا مني القصيدة وهي ليست من طبيعتي وليست من سجيتي، لكن يطلب مني أن أكتب مثلا قصيدة بشيء ما فأكتبها ثم أضمنها في الديوان، وأنا ما أتمنى أن أضمن مثل هذه الأشياء التي فيها شيء خصوصية. لكن على كل حال الاستعجال الشاعر في النشر أيضا معني لا مستعجل، هذا مستعجل، أنا لست يعني شاعر، ولكني مع ذلك أيضا أحاول أن يعني أجد أن الفرصة أن كل ما أو أقول أنه كل ما تأخر الإنسان في النشر على هيئة دواوين أو شيء لا بأس بذلك. والمدير المدرسة بعض الأستاذ محمد سيد رحمه الله كتب ديوان متوسطة وكتابية قلت ظافريات على وزن الشعرية، بدري جدا وين الظافريات. والحمد لله هذه كانت أيضا من الأمور التي جعلتني أتغير. الشعر يعني بالنسبة لي هو موجود منذ الصغر، يعني منذ الصغر، والشعر أحيانا يكون مع الطفل وصغير. أذكر في المتوسطة كانوا يعلموننا في الرياضيات الربح البسيط والربح المركب، وهو الربا هذا يسمونه الربح البسيط في الرياضيات. فبعض الزملاء تذمر من هذه المعادلة، كيف أحسب الربح المركب هذا وشيء؟ لا يا أخي اجعلها في 200 و3 من الشعر، أنا وصلنا من الكتاب فكتبتها في 200 و3 من الشعر، فتسمع الطلاب في الفصل والمدربون فإذا أتى الفصل ويقسم ويطرح ويضرب على هذا الزن وحل المشكلة. فوجدت هذا معين، الشعر أيضا معين، ليس فيه كما يقال أنه أحاسيس ومشاعر بعيدة عن الواقع، لا. وذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال كسائر الكلام حسن وحسن قبيح وقبيح، هذا هو التعريف الذي لا نستطيع أن نخرج عنه بتاتا. فسبحان الله العظيم وجدت أنه أعاننا في هذا الجانب. أيضا كان مدير المدرسة هذا رحمه الله وغفر له كان يأخذ بعض الأشعار التي أكتبها وينشرها في جريدة القرن، وهي الجريدة لا تأتي إلينا في القرن أبدا، وإنما تأتي على رأس السنة إذا أحد جلبها مثلا بعد سنة أو شيء قريب. فكان يرسل هذه القصائد تشجيعا وتحفيزا فتنشر في هذه الصحف. بعضها الحقيقة ينشر والذي أرسله منها، لأنه أنا أكتب القصيدة ومع التشجيع والتحفيز شيء، ثم أيضا أناقشها مع أستاذ اللغة العربية فيقترح الكلمة وربما اقترح الشيء هذا، فتنقح القصيدة وتصبح في محلها حتى تصبح صالحة للنشر. الشعر يعني ربما أنه